تنطلق اليوم سفينة الإمارات الإنسانية ضمن حملة الفارس الشهم 3 لدعم الأشقاء في قطاع غزة. السفينة تجسد التزام الإمارات بنهجها الإنساني وتوجيهات قيادتها الرشيدة. ومشاركة 16 مؤسسة خيرية تحمل السفينة أكثر من 7300 طن مساعدات إنسانية. المساعدات الإنسانية تشمل الغذاء، مواد الإيواء والاحتياجات الطبية الأساسية. وتأتي هذه المبادرة مع اقتراب شهر رمضان لتعزيز قيم التكافل والتراحم.